غادي نوريها داغ إيميك فونزروي لي لوجيغ ساعتلين نيغ غمسن تسديت لي زرين نيغ راد تساولغ في الساحل البعض العفو البعض نويد نينزباي البعض ينمغور تفاسين لستني كان في الساحل دو لستن كانين رسليمورن غ الساحل وتتكشيم ما يسمى بالحماية، هادو ممثلين الحماية نغد المخزن وبالتالي خت مازلت ليام نسيبها ليام ننفلاس ليام لي خالتلين تقبيلين أريد تقوز سخرن وانا غران وانا سخرن غار يميك نتغوصا إطف تيغرادنس الوقتان غير طف تيغرادنس أرفلاس تقويزن راستنين هندرك الانصاف متيجان تغيت الخطيط نغد يت الدعير تخلص يغوري الطاف نسي تخلص أراس تاوين كرا وايدانس إلا ما محرقن يغيرون أراس حرقن تيمي إلين منو مدن تعرضنا يزود أنواد غماس القريمانيت غيقا يسن عمي يسن بابا المعلم الحسن ندبيهي يسيد توسان نيغ غيك اللي لانت يتوقت يمردو كوت نغدي إيماغن نقر يقبل نضويا نيغ ارتماغن اي تغانيمين دايت القريمة ارتماغن اي تغانيمين دايت فردا ارتماغن اي تغانيمين دايت أربعة دايت القريمة تمون دايت القريمة دايت أربعة ارتماغن اي تسيحلو كلودن دايت وقلو كان رداوي غا في معايا غيلا التفاصيل كلودن ردسول أسيغ حتى البعض المراجع في دوانيان الفقهاء دين مغور نتلي زود القيد حسن مسيب زود سيدي البعض الأولياء الصالحين زود سيدي أحمد وإبراهيم ومجود سيدي أحمد ومجود لينا الكريمة زود لبعض الحكايات ترتنتين في سيدي إبراهيم وعلي لينا نغمس ومادلان وسيفن بيجينين غدا سيفن تيجيني تخت غانيمين الموتين سيدي إبراهيم وعلي تغانيمين نغدا رداوي يمغارن لي غدين فلاس لي ستين كانين غادي زرين البعض نولي موتينين المكلف نغد لامين نغد سارداس نغد العفو نغد ما يسمى ولي يجان أنا مغور خلاص نتقبلت ني غير الداوي غير توقت نتغوسيوين وكان أتي لبعض المسائل يرات زند الأولياء الفقهاء لبعض المسائل دي مغورنا دي إشارة المختار السوسي غير المسؤول غيك اللي حتى غدار الإقراري غناس أن روضة الأفنان في وفيات الأعيان روضة الأفنان في وفيات الأعيان نيغ راد سولخ في لاملي بدرغ أن خربان ولي تزرزورني كان إيد الميمين نتني دي الجامع ديد الحجاج ني غحطي الحجاج غير ديد الحجاج لانغيسن ولي تزداني حتى تنشقو على التيلي لابد الديكشن دا غار تاوين رديت تشكي كرا يصدر نغديوش كرا غير بظروف ما أريد تهيل نغي طفا مدق الغين نغدي طف الأوريجين الأصل درجيسي مدوك ولا رديت تشكيتيه الغين يبقى يستقر يزدغ في كيناس عيدا في كيناس أكل في كيناس زون مني غيد حجاج غيلا كان كلودن كان كلو تروان كان كلو تروى هي ورقاز كلو الحاج مبارك حجاج ستينين وكان فوق نقيسنا غين كلو إلا ما يتنين كون فار إلا ما يتنين بوحدي إلا نقيسن بوحدي يزني كون فار نقيسن يا توقت مع كون فار قلت قيسن
يدو عديني تيكون فرنزكان قيسني دو بلقيتي يكون فرنيت كلهم تنايان قيسني حمايد قيسني دو بوكوس قيسني يد محمدو علي قيسني يد إبراهيم ولا يد محمدو علي نيت نيغ غويغيكا كان أيتي دحجاج كانين تروي ورقاز زانتني زود يد حماد ديد بوهوش ديد بيحيى نغديدو الحيا نغوي كان أيت إلى عبد القادر غويجان كان سلحوك من نغيكلي سنيغ واش كان زدغن تيهلن استثنيت نايت مازيرت استقرن بقان تفنتروان بقان غين إلين العلاقات غيكلي سني غادي تيهل كرا دار كرا باش غانتاد غارينان للطفل غانتاس غارينان أدو رسميتو رادو الريخ القضية السيبا ني غار تيلين تفوست ندبو فلان تفوست ندبو فلان تفوست ندبو فلان ولو الطفل يتماس ما فلاس يحبون ما فلاس يتنعرني من نعار نص ارت السرحال نغص الشانتي قمي نغط حرقن نيختي نعمي الحسن به نيختا ما غتر تيلي نيغ ماغنا إلي نتا أرتلين زود الحراكيان زود إما أماغنان نرغيس توقعونت إدوانيات نتغاوسيوين اللي غايلي زند تماغت نقريت أيت السيحل دايتو قلو يفخاق السيدي اللي سيوي سيان غيم دوكال غايت الربايان غير الكرايمة هاتي كان دعمي اللي نيت بدرغ المعلم الحسن دبيهي يوداس ينقوقلو غماس ندو تيورات الحسن اللي نبدر الساعة اللي غدار السيب يوداس نقوقلو ين أتينغ شيخ فلاسي بدل شيخ فلاسي بدا باباس إبراهيم محمد الحاج وتين غريت نبوزرز محمد الحاج يبد فلاس فقوقلو لي يسرس فلاس ولا نطلع مخلط نسيناس خون تين كاغسي نخو نغيكتينو يفكوت يحيد قوقلو رسولي نغي ورسولي نغي عمي الحسن به اللي سنيق ورسولي نغا الوقت اللي غايلي يكفي الليس يك فاطمانس إبراهيم محمد الحاج أبو زرز يكفى سي با فاطم ماسن السي الحسن إبراهيم تلحمر بيك السي الحسن إبراهيم السي محمد إبراهيم الحمد إبراهيم أيتن غريت تنقول لي والله ربي يصرحني تأتملا ربي في اللازم نيغ شوف غيكليس سبناني هاد اللي مدن العلاقات نقرو قبيل ضوياض غيكليس تيلي المحامية تيزيان نغرا مدن ضويا دغا قدام غيكليس ننا غيكليس تينيني مازيغ ننا الأعراف اللي دارنا علاني نكني رسخيرنا أسهل تغوصح حتى غير غاكرا الروح يري أيخو يري ورا تنقان ورا سكرنا النفس بالنفس تنغين تعدمن كلي تسكر نغل كلي سرن الدواعي شات تسكر نغيكا وهو أرسكرنا أخف الحكم ما تيجان أي زوج النفي أي خو تمازيرت نيغ ردور زيغ ستفاسين اللي ساتينيغ زود غلاد القرايمة كانت تيارن تكرا تفاسين منورة حتى غمس الأيام الحماية دزون دغيا كرت فاسين ستني كان غايلي سينا الحاج أحمد بيزكير الحاج أحمد أفرياض الحاج محمد إفرياض نيشوفو نيزدها لأن حتى الطباباس اللي غير مغور نقبل اللي زوار نهات المدخل السبعينات ربما غيموت انت هادي سلسلوه نرمي دسافو ربي نيغ الحاج أحمد محمد إفرياض إنايي ني غاسمات كان كرا دواساد اللي ستيني كالحاج عبد الله ندرامي غاتني وحانو العشور لندرست علاه ماذا كان الناس كرت فاسين اللي تناولين تقبيل إنا ودي كان تين دوا خزان تين موسى ديال عدي ني هو كل الفغوي أريد كتما هي تفست أد فلاس وريكوز فلاس وركوزين ينفلاس وكان نيغ إلي داغ زود إدعلو الحاج أدوار ندعلو الحاج غيلا إد الحاج سعيد كلود لان داغ إيدي مسكين الداغي أنت فوسط اللي فلاس نططاين غمس نقرات نتنفلاس نتنعارن غداري نفلاس تنوري لكم فوسنسن ردا غي دار كيغدو كليسني غير كيغدو سيغ
التسديد تا اللي كان قدام غيكا رد كيساوي غ المراجع اللي سني روضة الأفنان في وفاة الأعيان، تلا داري قالي سني تختار لي هاد الشجرة أنا سيدي أحمد ونجود ولا نتات دمانو قايلو دمانو قاغيني لا بعض الفلاس عاود بعض الحكايات اللي فلاس تعاودن يقبرن يوسرن وكان هادا غيميك وكتاي ترد لديغ ينفلاس من وادكان رد لديغ البعض ينتا يمن غان غد تناغت اللي لا نغري قبيل نداغ التفاصيل الزماني كيشي وقع عند مال كيشي تونان ما يدخلو حتى تسولنيغ تسداوين اللي كانين القدام تسديتين اللي كانين القدام الحلقات المقبلة القادمة.